واجهت ذا الجلال والإكرام وكان لي بمصدر مرامي. بسم الله الرحمن الرحيم. صل بتسليم على ماح التعب سيدنا محمد من لم يعب وآله وصحبه والخافية، يا من صلبت لي نور الخافية، يا من حياتي جعلت نافعة بك إلى خير الجنان رافعة. صل بتسليم على المشفع في الآل والصحب رجال الأنفع، يا من حياتي جعلت صافية من كدر من كل داء شافية، نافعة لمسلم ومسلمة معصومة من مجرم ومجرمة. صل على وسيلتي وجنتي عن كل ما يسوءني وجنتي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، يا من جعلت ذا النظام جنة عن كل سوء وسبيل إلى الجنة. صل على المختار ذي اللواء كما به قد سرت ذا احتوائي، ما شئت في الدارين من عطائي بلا تكلف ولا غطائي، يا من إلى سواي أذهبت المبيع. صل بالتسليم على نور الربيع ونور غيره من البرايا كما به تقود لي بشرايا، يا رب صليا على خير النبي محمد مع سلام مطنبي وآله وصحبه، يا من وهب لي المنى ولم توجه للرهب، يا من عصمتني من خلاتي وجدت لي بالصفي والصلات، منذ على خير الورى صليت وبالرضا كلي قد حليت وقد تضرعت إليك بالدعاء، يا خيرا من دعاه داع قد دعا لكونك الرب وكون العبد، لك ولي خير خيور يبدى. صلي بتسليم من على سيدنا محمد يا من به مع العنا، ولي قضيت الحاجة استغنائي بك مع الشكور والثنائي. صل بتسليم على خير البشر من لي توصل به خير البشر سيدنا شفيعنا محمد وآله وصحبه والحمد، يا الله صلي أبدا وسلما على الذي تقديمه قد علما سيدنا محمد وكرما، كما به ليأتي تديم الكرما، يا من به غير رضائك مها عني وقد تقصد كهلي فمها. صلي بتسليم عليه واجعلي نظمي ذا خير الجزاء ينجعلي، يا من مها عني ما مني صدر من اللغى ولي لا تفضي الكدر. صلي على خير الورى العظيم وخذ له التبشير في نظيمي، يا من بفضلك غفرت لي جميع ما جاء مني من ذنوب يا سميع، والنيتي جعلت خيرا من عمل وبالرضا لي توصل الأمل. صلي بتسليم على المقدم كما توصل إليه خدمي، يا من يقود لي خير قوتي كما جعلتني من الوقوت وفرحة الساعات والأيام في النوم والجلوس والخيام، وفرحة الأعوام والشهور وفرحة لجملة الدهور، وفرحة المختار والصحابة كما كفيتني أذى الصحابة، وفرحة الملائك الكرام يا باقيا تقود لي مرامي. صلي بتسليم على المعظم يا من به قد كنت لي بالأعظم، يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بقريب ومجيب سميا، وجه سلامي الخديم الباخي ذي الأراضين السبع والطباخي إلى النبي محمد والآل وصحب في الحال وفي المآل، بجملة الرسل الكرام والجميع الأنبياء يا كريم يا سميع، وخذ سلاميك إلى السمانية في جملة الأملاك وصف الفانية، من نشتري الذي صرفته إلى غير يكه ببذل يبقى إلى، يا من نظامي الصلاة زاكية جعلت أذهبت عداي باكية، إلى سواي ولغير مالية اخترته ولي تصون مالية، فلك شكري مع حمد الخالدي يا غافرا لولدي ووالدي، يا من وهبت لي ما أختار بكونك الفعال ما تختار، ولي كتابك خليلا صارا وخذت لي بأمن أنصارا. صلي بتسليم على من رضيا عني كما بك محام رضيا، يا من به قد صرت جار الله وجار أفضل عباد الله، بكل مخلق بكل ما لاختير من مباهي مع صفا كلي بالرباهي. صلي بتسليم على خير رسول كما به قد كنت لي بخير سول، وآله وصحبه وفره كليتي ولتغنيها عن ترهي، إلى سواي وجه الأسواء ربي الذي قد قاد الارتواء، نفعني بما أباح لي ولم ينهو إلي مرض ولا ألم، خاض لي الأغراض والرداء وبالدجنات مها فضاء، دجانها قوم أحبوا
ربوني مهد قلوب من لي أجابوا صلوحت وصل لي كرم باقي النافعي بالانتهاء مع جزاء رافعي جزاء من ليس له شريك لي خادم ما ليس له فروق دعاني الكرم لارتجازي لشكر من وعد داء إنجازي ناداني التأمين والتبشير لأخذ ما كنت له أشير إكرام ذي الجلال والإكرام إلي خاد جملة المرامي محل جميل ما به الجلال خبل أتى وانخاذ للحلال ألوف من لي لا يوجه الحساب تثبت عندي وحياتي احتساب وجه لي بلا حساب الحلال من بكتابتي يكشف الضلال علمني تعليم من لا يخفى عليه شيء كان لي بالأخفى دعائي يستجاب ربي الخريب وليس تنهو لجهاتي الكروب نفى لغير جهتي عدايا من لي يقود بالصفا هدايا أمنني الباخي بلا استدراجي وغير مكر وأضاء سراجي رضيت أمن خاد للعلوم وخاد للبقاء والتعليم بارك للباخي بخير سلبي في عمري وجاد لي بالغلب بارك لي في جملة العادات بركة تعلو من السادات نفعني ولي كان برباح وخاد للخيرات في مالي أباح إلي خاد مالي صدري جذبا نورا ويمنا عظما فانجذبا خست علوما من مقدم عليم يحبطني في نفع هذا العلوم خاد لصدري العليم الكتبا بخرق عادة وخال لكتبا خال اللسان الحال لي ألف بلا تردد فالله منك خبلا أصله وجه الأسواء إلى سوانا زيده ارتواء إلى سوايا وسوى مالي يمل كل لعين ظاهرا أو ذا خمل نفى المفاسد وكل ما يضر لخيري الباغي وإني لا أضر نويت شكر الله خالق السماء والأرض بالذي هداه قد سما علي الشكر الله بالعادات وخاد لي فيها من السادات بارك لي في الحركات والسكون وليس لي إلى سوى الله ركن إلي وجهت فؤادي واللسان وخاد لي في كل شيء الحسن دعا فؤادي ولساني ويدي ما خاد للباخي لشكر أفيدي يشكره بلا كفور القلم والله هو المدار من غير ألم له شكوري بجميع الحركات كالسكنات والجميع بركات يقود لي في كل ما مني يفي من الكرام وهو صانحي في سلام ذي العرش العظيم أن صلى على الذي بي يفاخر ملا للمصطفى رمت سلامي الأحد في الآل والصحب ومن له التهد كون لخير العالمين أحمدا يا خير معبود نوالا همدا عني يصلي صلوات لم ترد خط على خير الورى حيث يرد للمنتخى خلي السلام الصمدي في آله وصحبه والحمدي يا الله يا واسع يا كبير وهاب يا نافع يا خبير هب للنبي المنتخى محمدي عليه خير الصلوات الصمدي من أنا من ليس له كفا أحد يا خير مدعو وخير ملتهد سلام ذي العرس وذي الكرسي والأرض والسماء على النبي للمتباخى للبشارات المليك يا مغنيا عن السلوك والملوك طيب مكوس المنتخى حيث سبت وقل له المنى كما العدا كبت الحمد لله على مالي وهب من المنى وبمضرة ذاب نشكره ولسوى ذاتي تميل مفسدة عند ظهور وقل قمول ملكت خير الخلق خدمة تصر ولي به يصر لي رشر ربي ما عصر هما جاءت ستة للجنان عن الأذى الكريم بامتناني ما توجه الأذى لي قبل من له البرايا والفعل والزمن مد رسول الله بالإله عليه خير صلوات الله درجة للأنبياء والرسل عليه تسليمات باقي مرسلي ربيت في خدم خير السجدي لمن كفاني كل من لم يسجدي سخل لخير خدم المشفعي في أبد جملة ما لم ينفعي وجهت قمتي لمصهب الفند مع الأذى نعم المكرم السند لخير ينسن الذي قبل جحد وساقه لغيري الله الآت أمنني الباقي الذي لراضى أعداءه وخاض للأغرادى له علي الشكر بالحسان وكان لي بأحسن الإحسان لله شكري على فيوضي ساخر لمن بارز للفيوض هدمت بالإله بنية الفراء ولا ألاخي أبدا من كفرا وجوه صحب المصطفى عن العداء لم تنصرف وما تخبل من عدا أصحابه ساقوا إلى الخليب من أبو الميل إلى المطلوب للكل منهم صولة كالأسد عند اللقاء الأقبياء الهسد لهم لدى باخ كريم همدا على رداه لن يلاخوا كما
رمضان ذل الذي بارد ذا البرش الشديد ذلة شارب من الماء الصديد يصل إلى من أبى خير النبي صلى عليه بسلام متنبي نبينا أحمد خير الأنبياء عليه تسليما حبيبي ربيا ملكت خير الخلق والصحابة متن كفاني الجولة كالصحابة علي من الله بامتداه من بشرني بخير مكسن وأمن هدمت بالمختار والسهب بنا من رام الضر عابدا لربنا أشكره شكر الذي يعترف بفضل من فوضه يغترف شكرته في البر والبحر معا وفي كليهما العدى لي قما درجة الماهي بدت في البحر والبر لي نفت عيدا بدهري درجة المختار ليست تنصفل فمن يحاول قفضها فمنصفل أبقيت قمة تدور أبدا له وتخصي كل من لم يعبدا آتاني التوحيد من عن السلاح يغني لدى قلت من له انطلع علي من النبي الذي لم يكني ولا يكون لسواي بكني للمستوى وجهت عند اليمي أبكار خدمة أزال الغمي يقود لي خير البرايا ما أريد كما كفاني كل شيطان مريد أهديت للمختار عند بافلي بكر خدمة أنار محفلي للمستوى وجهت عند قلوى أبكار خدمة كفاني البلوى كتابتي على مبارزي وبا ولا أخذت خير ما قد سوبا فداني الباخي الذي ليس يموت بمن محى ضري وأغزاه المميت فداني الباخي الذي أمات من خسد الضري بخزين في الزمن أعلاني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة رد إلى غيري عنان سرمدا لوجه الكريم باخ همدا رددت ما لم يرد للباخي إلى غير جهتي بالإله ذي الإله حميت كلي عن الأعداء بمن كفانيهم وكل داي محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه أعطيته الخدم عند المزبدي قبل ولي قاد أجور العبدي أواني الله لدى البهوري له ولي قاد مهور الحوري بارك ربي بقدر ذاتي في كل ما اختاره بذاتي يقود للباقي من انتصر في أبد منه ولا تضر نفى بقدر ذاته الكريمة ضري كما وجه لي تكريما هداني الهادي هداية تفوق وكان لي ونعم جاري الرفيق محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه ترسي عن الحساد والأعادي عليه تسليم مبيد العادي رضوان باق راض لي حسودي على سهاب المنتخى الأسودي ربحي قدمة النبي أحمد عليه تسليم شكور حمدا هبات باق لا يذال الصمد لينتهد مع هبات أحمد تاب علي الأكرم المكرم كما مها عن الأذى المكرم واجهني جمال باق لم يزل ولا أواجه مكاره الأزل إلي تنتهي بشارات الخضر وليس ينهو لجهاتي من غدر إلي تنتهي بشارات الخضر وليس ينهو لجهاتي من غدر جهاتي الستها ماها الباقي ذو الأردين السبع والطباقي رد إلي كل خير لي رضي بلا أذن إلى الجنان الغرضي أشكره إلى الجنان بغرض بلا عدا ولا بلاء أو مرض عنه رضيت حامدا وشاكرا وللجنان لا أثال ذاكرا ظهر لي كرم ربي وكرم وسيلتي له وضر ينصرم يقودني إلى الجنان الله ببشر لا إله إلا الله ملكت خير العالمين ما يسر من خدم عند جهاد قد عصر الحمد لله الذي لي يسرى فضلا على سواي قد تعسرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يستبشرون بالنعمة من الله وفضل يقودني ببشر إلى الجنان من صحح الجسم ونور الجنان سلم قلبي من الإشراك وجاد باليقين والإدراك ترسي عن الغضب والضلال مزحزح الحساد والإضلال برأني الله من التهود ومن تنصر وكل أود شكرته بدينه الإسلام وقادني إليه باستسلام رافقني الله بأفضل الكلام وزحزحت لغير عمري الكلام واجهت ربي وربي واجهان كليتي محبة لي هاجهان نزع لي نور اللسان والكتاب
أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب. بر عن القدوس من تنصر ومن تهود فطاب عصري. نزعني الرب من الأرباب وقادني الماحي من الأسباب. علي من الله بالإخلاص ومن هداه جاد بالخلاص. ملكت خط يدي عند عدا وكان لي فيهم وقاد لي هدى. هداه الإنقاذ لدى أهل الكتاب وصادني عن كل سوء وعتاب. ترسي عن ردتي والإغراق كوني خديم صاحب البراق. مدد البراق والحيزوم نور غربتي باللزوم. نفعني حب الإله والرسول وحب ذي الحيزوم نفعا خير زول. أكرمني في البحر أهل البدر أكرمني في البحر أهل بدر وزادهم الباقي اعتلاء قدري. رقي الله لدى عداه توحيد لا إله إلا الله. لم يلحني شك ولا افتراء عند العدا لإنقادة الغراء. أخفاني الله لدى البحور وقاد لي منه مهور الحور. هداني الهادي لدى ذوي الضلال وقادني به إليه مع حلال. وثقت بالهادي الكريم المغني وكان لله والنعم المغني. فلعت أفضل الورى بقلمي عند اشتداد غربتي وألمي. نمطي الأقلام للسحابة وليقادة مخدل السحابة. أمن حور ارتداد أو تزندق أسمان جملة العدا بأحدق. مدري سر المصون من جعل خطي مثل أهل بدر فانجعل. نابت كتابتي عن السلاح والجولان لذوي الصلاح. هدى حياتي من يقود للجنان وجثتي أبقى ونور الجنان. يسر النحوي وعروض المنتقان عليت سيمات باد انتقان. سدى رسول الله عمري صلى مسلما عليه باق جلال. تتفضى الورى حياتي بخدمتي له وللآيات. بان لكل من له معقول فيك الكم المنقول والمعقول. شهدت الشريعة المطهرة لي مع الحقيقة المنورة. رافقني الظاهر في مسيري وقادني الباطن بالتيسير. ولغير العداء والكدر ولي لا يردها المقدر. نفى لغير ذاتي الباقي القديم مكاره الدين تبشوشي يدون. إلى شوية تمتح المفاسد ولا سنح لحياتي فاسد. بر عن البصير من عيوبي وجادل الخبير بالغيوب. دعاني الباقي إلى الشكور ولم يزل بنافع شكور. أزكى سلامي من كتابة انتقى على النبي العربي المنتقى. بيوت كفرا مع شرك وفسوق بدين الإسلام حستر بحسوق. نزع لي نور اللسان العربي أزمان خدمة النبي العربي. نزع لي نور اللسان العربي أزمان خدمة النبي العربي. علمني النحو مع العروض من قاد للأعظم في قريضي. مد لي البيان بالمعاني ذو المعنبية وذو المعاني. هدد في الله ربنا البديع وقت جهادي عداه ببديع. ترسي عن الحكام والأقيال حفظ حفين صان لي عيالي. محاتو أجو العدا لله بطرد لا إله إلا الله. مع توجه العداء لله بالطرد لا إله إلا الله. نفعني النافع من غير ضرر وصعني إلى الجنان بدر. أشكر شكر محب لم يرى
قط سواه وسواه لن يران. لمنه قلبي ولساني والجسد ساه من حين كفاه ما فسد. لا ينتهي عوض وقط من تحان ما لا يليق لجميل فتحا. هرب كفر مع شرك وفسوق لغيدني وحويت ابحسوق. حسبنا الله ونعم الوكيل. حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان والجن وبشر. سبحانه ربا كريما احتمي بحفظه من البلاء والنقم. بي اعوذ من هواي واللعين ومن جميع المعجزات كل حين. نويت ان ادعوه مستشفعا بجاه حبه الشفيع الشفعا. أحمد سيد الورى مصليا عليه ذات وسل لربيان. أسأل ربي بجاهه النجاة من الرزايا وتنازع البغاة. لك الورى يا ربي هب لي العصمة من ومن كل بلا والنقمة. لك جعلت يا حفيظ النفس وليعة فأنت دأبا أنسي. هب لي ما أحب في الدارين وهي معصمني من العارين. وجهت وجهي إليك ربي مع وسيلتي وذاك حسبي. نجي جنابي من جميع ما يسوم وعن يكفي كل ما يوسوس. أنثل العداء طرا بالنبي وهل بذل الكرام النجوب. من علي بالدخول الساكنا في يدك الحصين منهم آمنا. أنت الذي تعصم من بك اعتصم من كل ما يؤمه من النقم. لك أموري أبدا أفوض وكل من لك التجاك لا يرفض. وقيتي يا بر كفرا فقني ضرر أهله وكل فتن. كف أكف المشركين عني بأهل بذين وجعلهم حسني. يا بر كلي ولا تخجلني دنيا وأخرى وتجاوز عني. لما صرت بالصلاة بالسلام بآله وصحبه على دوام. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسوا سوء واتبعوا رضوان الله والله فضل عظيم. الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من أنزلت عليه الكتاب الذي فيه حسبنا الله ونعم الوكيل. وتقبل شكري هذا بقدر عظمة ذاتك. واجعل كل موضع فيه القصيدة التي أغسطها من هذه الحروف موضع أمن وبشارة ومعروف. آمين يا رب العالمين. يا من أثر الجميل وستر القبيح. يا من كربني في كل ما لي تبين. حس يا حفيظ كل من تعلق بيد وجهك وكل أطلقان. ثقل يا باسط خيرا صافيا من كثر وجه القصيد شافيا. بارك لك بارك يا اللهم في حروفي وكل يجعل موضع المعروف. نفعتني انفع بي الإخوان والأخوات وكفنا عدوانا. أحد هب لي أفضل التوحيد بحرمة المشفع الوحيد. الله ربي وله خطابي وساق لي مواهب الأقطاب. لطيف بالتوب من لي مالا وهي وتسق لنا الآمالا. أطيب بالغفت من غير كذر وسف لي قلامي وغدر. هب لي الصفاء والأمانة والبشر بحرمة المختار أفضل البشر. ودود هب الود في السماء والأرض والسرور ذا نماء. نجعل هب للنفع دون الضرر كما محوت ما مضى من غرر. عليم هب لي العلوم الطرى يا من كفاني في اقتراب الضران. ملك ملكني بغير السلب وسقني المطلوب
قبل الطلب أقربها بكرامات الرجال في كل شيء إذ كفيتني المجال أقرب لي منك لطفا خفيا عن ولا أبي حروف يشفيا ودود لي منك ودا فاقا أرجى رضوانا والوفاقا كن لي بكن في كل شيء يا كريم ودى المكاتب أجورا لا ترين يا الله يا رحمن كل أطلقان في أبد والتحريم من تعلق لله والله تعالى للوكيل حمدي وشكري وعلى قولي وكيل بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وحقق رجائي في هذه القصيدة وجلها فوق ظني ورجائي بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل حمد ربي الحفيظ المانع القادر البدر الرحيم الواسع سبحانه ربا كريما منه رجوت خيرا ورضيت عنه بفضله أسأله الطهارة من العيوب الدهر والبشارة نجي دواما ظاهري وباطني يا مالكي وليجد بكامل أسجد دائما عني الرزايا وارزق لي المنن والعطايا أنت الحفيظ النافع الرزاق فلياتني من خيرك الأرزاق لك السماء والأرض والعباد والجو والبحور والبلاد لك القلوب فاستقلبها ليا حبا ورضا واكفني النواهيا أبلي دوام حب كل مسلم بالمصطفى وروض كل مجرم وسيدتي وصلي ثم سلما عليه بالآل ومن له انتمى نجيتني في البحر من مكر الشرار فرضني البر بشر بالخيال عنك رضيت شاكرا بقلمي يا خير مرشد وخير منعم من أما باب نافع الرزاق أقاب لأهله مع الأرزاق أنت الحسيب الواحد القهار أنت الوكيل المانع الجبار لقهر ولجبر واحمني من كل سوء وكف عني كل ما يوسوس وجهي الخير وكف عني أشر دأبا وتقبل مني كن لي سربدا بجاه المصطفى وليهب علما وصدقا ووفاء أبي تجب وصلي بالسلام عليه بالآل صحبه الكرام ليتجد فيما مضى وما يجين بدايه وعدلن فرجين هذا حسن الجليل في أوائل حسبنا الله ونعم الوكيل حمد ربي الحفيظ السالم ثم على المنجي سلام العاصم سألت ربي الحفيظ المانعا أن كان عنا كل ضر دافعا بجاه سيد الورى والصحب عليهم أزكى صلاة الرب نحن لينا لا نلوذ أبدا إلا بربنا هدى هنا ثم غدا أسألك العزمة كل أعصر من شر عين وكلام البشر فجميع من تعلق بيا من كل ما يفسد سألا ربيا لساخرا توابعي جميعا حتى يصير كلهم مطيعا لساخرا توابعي جميعا حتى يصير كلهم مطيعا لين لنا قلوب خلقك وهب لنا بلا مشقة كل أرب لنا بحزنك الحسين كلنا ربي وليا ونصيرا زمنا هذه لهنا الصراط المستقيم ونجنا من كل شيطان رجيم ولا تؤاخذنا بشيء من ذنوب تفضل واستر لنا كل عيوب نحن عيالك ضعاف يا دليل فأمرنا ربي باللطف الجميل عن عفو كل فعلة قبيحا
كنا هنا وفي غد فضيحة، من علينا أبدا بالعافية دائمة يا الله يا ذا الواقية. أنت الذي تعصم من بك اعتصم، إني بك اعتصمت هب لي معتصم. لست أخاف أخاف ضر خلق بعدما هوت أمري إلى رب السماء. لست أخاف ضر خلق بعدما هوت أمري إلى رب السماء. هو ليتعفق بالعطايا بالاهتداء كيف بالاهتداء، كفى بربي واقيا وحافظا من كل ما يكون شخص لافظا. يقي من استعاذ كل الشر وكل ما يسوءه في الدهر، إلا يكون الحمد والصلاة علي به اهتدى الهداة. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وخلق العادة بهذه القصيدة لنظمها وأيس بها الشيطان وجميع حزبه الخاسرين من التوجه إلي من التوجه إلى ما يسوء الناظم أو يضره بتكلفه في الدنيا، وجعلها من المعجزات وهي من حروف حسبنا الله ونعم الوكيل. حفظ بالذكر الحكيم المنزل كما النحو ضري قبل عزل. سبحان ربي الكريم الأكرم من صادني عن جانب العرم رمي بالي أما أذاي بالممات وانقبان قلاني بالشمال. نفعني النافع نعم المغني إما به عن الأذى أستغني. أشكره سبحانه وأحمد ومن جرم ظلم يظهر كمد. الله خير رازق وملهم رزقني ألهمني بمبهم لقد رزقا لا يزال ناميا إلى الجنان هاديا وحاميا. لا خطابي عام محوه الكدر وعام فزت ببشارات القدر. أدبت يا من كنت لي ما ساء لغير مالي ومن أساء. هديتني وتهدي بي عيالي يا صارف الحكام والأقيال. واليتني بالبشر والولاية وبالله حجة وآية. نفيت كل من قلاني لسواي لغير الدين لي أنا ارتلي هواي. عليك من أنت بالتصرف كما يرى مظرتي ينصرف. بدت لي يا ربي عصمة تدوم في الحال والمآل يا باقي القديم. غلبت يا باقي عند الإسلام إلى سوى الضغية كالملام. ليقدت ذكرك الحكيم التاليا وحافظا كفيتني أقتاليا. ونطل النصر العزيز يا عزيز وليس ما رمت عليك بعزيز. كفيتني من كفروا كالطران وكل ما لي يجد الضرا. يكون قلبي وروحي والبدن لك بلا مشقة ولا ددن. لك الكليم وليدي يا منزل قلت الكتاب وعداي عزلون. ومحى بها كل ما وقع من الآفات والأكدار والمكاره والمفاسد لناظمها. وجلها جنة عن مكاره الدنيا له والجنة له إلى الجنة التي وعد المتقون آمين. يا رب العالمين إن ربي للسميع الدعاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسابي انتهى مع الأكدار وانتهى البشر مع الأقدار. سلامتي من اللعين قبل من به انتحى لغير الكبل. برعني القدوس من كل دنس وإن خير الخلق جاوزت أنس. نحوي مع العروض أرضيان ربي وللكسي يرقيان. إذا كتبت فرح المزمل وانقاذ من الجميل الأمل.
إذ يا ربي سلب اللسانا ووقت في مدح النبي حسانا لسان ذكري وشكوري رافقا واللفظ والمعنى معا توافقا إلي قاد الله ما قد اختفى عن الورى بجاه خير مقتفى هداني الله بما شاء كما شاء منه ليقود الحكمان ولا ليبديع نعم الوالي وان قاد الكرم في التوالي ناديته بفيضه سنينا ولسواي زحزح الأنينا علمني أمن به أنفرد نعم الحكيم الحاكم المنفرد ملكني كتابه تملي كتابه كتابه التمليكا ذغل غير ضرر الملوكا ملكني كتابه التمليكا ذغل غير ضرر الملوكا إبليس لا ينحو لنحوي أبدا ولا يمول لي من لم يعبدا لإنقاد في كتابتي فوق المراد من الخيور وأجدد المراد واجه الكتاب والحديث وانقاد للتأويل والتحديث كتابتي نابت عن الكتائب لم ينحني من لا يرى بتائب يسوق جندز الجلال الغالبون إلى سؤالي هدايا هاربين لم ينحني شيء من الأقدار وانتحى البشر من الأقدار واجهت ذا الجلال والإكرام وكان لي بمصدر مرامي.